بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة باذن الله. النهارده ان شاء الله هشتغل معاكي طريقة عمل مفرش سهل جدا بغرزة الجروني. مفرش سهل وما بياخدش ولا خيط ولا بياخد وقت. يعني هو اخد مني بالظبط كده 50 جرام من الخيط وحوالي ساعة ساعة ونص بيكون خالص معاكي. المفرش بغرزة الجراني، وهي السطر بتتكرر معاكي الغرزة طول السطر، يعني هي غرزة واحدة بس وبتفضلي تكرري فيها. عشان كده هو سهل جدا للمبتدئات، وهو عبارة عن غرزة جراني. مرة بتبقى من عمودين، ومرة بتبقى من 3، ومرة بتبقى من 4، وبكده بيكبر معانا. انا هنا اشتغلته بخيط قطن متوسط السمك، واشتغلته بابره مقاس 2 الستانلس. انت طبعا تقدري تشتغليه بخيط سلسله، خيط مكرميه. المهم الخيط ما يكونش سميك، يعني يكون متوسط. اما لو هتعمليه سجاده للارضيه واستعملتي خيط سميك هيديكي نتيجه حلوه برضه. انا هنا اشتغلت المفرش ببواقي الخيوط، وكل بواقي كل حبة حوالي 15 جرام ل20 جرام ممكن يعملوا لك المفرش ده. وممكن تشتغليه سادة، يعني انت عايزة تطبقيه سادة هتطبقيه، عايزة تطبقيه ملون كده. اهم حاجة لما هتعملي الوان في بعض كده تقفلي الشغل اول باول عشان ما يتكومش عليكي ويجيلك اكتئاب. لما تلاقي حوالي 50-60 فتلة كده لازم تقعدي تقفلي فيهم. انا هنا عاملاه ببواقي الخيوط، وكانت كمان الخيوط حتت صغيرة، يعني مش خيوط كبيرة، بواقي صغيرة كده، وعملت منه المفرش ده وعطى النتيجة الجميلة دي. تمام. اخر السطر بنشتغل منزلقات كده على الأعمدة، فبتدينا النتيجة الحلوة. تمام. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو لسه مشتركتيش في القناة متنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي دايرة سحرية أو بتشتغلي 4 سلاسل وتقفليهم بمنزلقة في أول سلسلة، وبكده تبقي عملتي حلقة البداية اللي هنشتغل جواها. أنا هنا هشتغل دايرة سحرية، وأنا بعمل دايرة سحرية بطريقة سهلة. بعمل عقدة البداية وبوسعها وبدخل أشتغل جواها. السطر الأول هترتفعي 3 سلاسل، ودول بتعتبريهم أول عمود بلفة. بعدهم هتعملي سلسلة، ودي الفرق بين العمود والعمود اللي بعده. احنا هنا هنشتغل 12 عمود سلسلة، دول كده يعتبروا اول عمود منهم. فهتدخلي جوه الدايرة السحرية وتشتغلي 11 عمود سلسلة كده. 1 وسلسلة، وهنا العمود بلفة. 2 سلسلة، 3 وسلسلة كده. 4 سلسلة، 5 وسلسلة، و6 سلسلة، 7. وتبقي شغالة كده واخدة طرفين الخيط معاكي كده. هتعملي سلسلة وتشتغلي التامنة، وسلسلة وتشتغلي العمود التاسع، وسلسلة وتشتغلي العاشر، سلسلة 11. اخر السطر بعد ما اشتغلتي 11 عمود بلفة وعندك ال3 سلاسل ارتفاع يعتبر ال12، هتشتغلي سلسلة وهتعدي كده سلسلة 2، وعلى تالت سلسلة هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتقفلي بمنزلقة. وده كده السطر الأول. عندك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عمود بلفة بما فيهم ايه 3 سلاسل ارتفاع. هتشدي بقى كده الدايرة عقدة البداية وهتضيقيها، وكده انت ايه ضيقتي عقدة البداية. وهتلفي الشغل وهتقفلي الخيط كويس عشان ما يفكش منك. انا هوريكي برضو ازاي تقفلي الدايره السحريه عشان ما تفكش منك، عشان الدايره السحريه مش بتبقى ثابته قوي فبتفك مننا من كتر الاستعمال. انتي هنا بتمشي مع اتجاه الخيط، يعني الخيط ماشي معاكي كده، مش بتمشي بقى كده عكسه، لا بتمشي معاه. وبتدخلي كده جوه العمود عشان لما بتاخدي الفتل الخيط كده مع الاتجاه كده بتكملي الدايره السحريه، يعني بتكملي اللفه بتاعتها. وهتدخلي كده جوه الاعمده وايه وتسحبي الخيط وتروحي جايه لفه برضو في نفس الاتجاه كده، وسحبه الخيط وماشيه برضو في نفس الاتجاه. وزي ما انت شايفه كده انت بتدخلي على وش الاعمده اللي عندك، يعني لما تقلبي الشغل كده ما تبقاش الابره باينه، يعني مش بتدخلي على الاعمده نفسها. بعد ما خلاص كده سحبتي بتروحي جايه معديه عكس الاتجاه بقى كده. تمام. وبكده بيبقى ثبت خلاص معاكي ومش هيتفك ان شاء الله. هتقصي بقى خلاص
كده انت قفلتي الدايره السحريه كويس، وده ظهرها مش باين فيه التقفيل، وده الوش برضو نضيف معاكي، وكده الشغل بتاعك هيبقى نضيف باذن الله. هتدخلي بقى كده في السطر التاني بمنزلقه على السلسله، هتدخلي جواها كده عشان احنا هنشتغل جوه السلسله. السطر التاني هترتفعي 3 سلاسل، ودول بتعتبريهم عمود بلف، وبتدخلي جوه نفس السلسله كده وتشتغلي عمود بلف، بعده سلسله وبتكرري، وده اللي بيتكرر معاكي ان انت بتدخلي جوه السلسله تشتغلي 2 عمود بلف، 1 2، وبعدهم بتشتغلي سلسلة. يبقى انت هتفضلي تكرري جوه كل سلسلة هتشتغلي 2 عمود بلفة، وبعد كده هتشتغلي سلسلة، هتشتغلي كده لاخر السطر. ده كده شكل السطر التاني عندك. بقى عندك 12 من العمود سلسلة، يعني جزء اتكرر معاكي 12 مرة اللي هو عمودين سلسلة. فانت بعد ما اشتغلتي السلسلة هتدخلي على تالت سلسلة وهتقفلي بمنزلقة. السطر التالت هتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة عشان تبقي جوه السلسلة، وهترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، وهنا هيزيد معاكي عدد الأعمدة، بعد ما كانوا 1 بقوا 2، وهنا هيبقوا 3. هتدخلي جوه السلسلة وهتشتغلي عمودين، 1 2، وبالثلاث سلاسل يعتبر كده عندك 3 أعمدة. هتشتغلي بعدهم سلسلة، والجزء اللي هيتكرر معاكي ان انت جوه كل سلسلة هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وسلسلة، وهتفضلي تكرري كده جوه كل سلسلة 3 أعمدة وبعدهم سلسلة لحد آخر السطر. ده كده شكل السطر التالت. بقى عندك 12 من الثلاث أعمدة سلسلة. آخر السطر بعد ما اشتغلتي السلسلة هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وهتقفلي بمنزلقة. انت هنا في سطور عندك هيبان عندك الشغل متني بالطريقه دي، يعني انت كده مش هتلاقيه مفروض. هو في السطور اللي بعد كده لما بتزودي بيتفرد معاكي، يعني متحاوليش بقى تلاقيه قوس منك كده تروحي مزوده سلاسل، عشان هو بيقص في سطر ويرجع يتعدل في سطر. وزي ما انت شايفه كده انا ماشيه بنفس الطريقه والمفرش مظبوط معايا وحلو اهو، يعني ما تحاوليش تزودي اي حاجه. السطر الرابع هتدخلي كده بمنزلقه على اول عمود، ومنزلقه على تاني عمود، تمام، ومنزلقة عشان تبقي جوه السلسلة، يعني كده دخلتي ب3 منزلقات. هنا هترتفعي 3 سلاسل وهتدخلي جوه السلسلة وهتشتغلي عمود، فكده يعتبر عندك عمودين. هتشتغلي بعدهم سلسلة وهتدخلي تاني جوه نفس السلسلة هتشتغلي عمودين. يبقى انت كده اشتغلتي جوه السلسلة 4 أعمدة عبارة عن عمودين سلسلة عمودين. هتشتغلي سلسلة، واللي هيتكرر معاكي ان جوه كل سلسلة هتشتغلي عمودين وسلسلة وعمودين، 1 2، وبعدهم هتشتغلي سلسلة وهتفضلي تكرري الجزء ده اللي هو 4 أعمدة، عمودين سلسلة عمودين جوه السلسلة، وبعدين سلسلة هتكرري لآخر السطر. آخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي التكرار هتشتغلي سلسلة وهتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وتقفلي بمنزلقة. وكده السطر الرابع ماشي معاكي عبارة عن عمودين سلسلة عمودين جوه السلسلة وبعدين سلسلة متكررين 12 مرة. انت دلوقتي هتقصي الخيط عشان هنغيره باللون التاني، هتسحبي الخيط كده وهتقصي. انت لو هتغيري اللون هتعملي زي ما انا عملت كده، هتقصي الخيط وهتدخلي على اول سلسله كده هتقابلك اول عمود، تمام، وهتشدي الخيط كده وهتلفي الشغل وتقفليه حلو على اول عمودين عندك، تمام. اهم حاجه تقفلي اول باول الخيوط اللي فيها فتل كتير دي عشان ما تتعبيش. تدخلي كده تروحي جايه مقفله. خلاص انا كده هقفل معاكي دي، وانت بعد كده هتعرفي بتقفلي ازاي، تمام. قفلتي كده خلاص والعمود اتظبط معاكي من ورا اهو. هتقصي الخيط. اما لو انتي مش هتقصي الخيط بقى وهتشتغلي فهتدخلي بمنزلقه على اول عمود ومنزلقه جوه اول سلسله هتقابلك وهتشتغلي زي. اما لو انتي قصيتي هتدخلي جوه اي سلسله من دول وهتبداي الشغل، يعني مش شرط تدخلي على اول سلسله دي. فانتي هتعملي عقده البدايه، تمام، وهنا هتدخلي على اي سلسله وهتدخلي عقده البدايه كده وهترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، وهتشتغلي جوه السلسله عمود، وبكده يبقى عندك عمودين، يعني الثلاث سلاسل الارتفاع دول بتعتبريهم عمود والعمود اللي بعده عمود. هتدخلي كده وتشتغلي سلسلة، وهنا جوه السلسلة اللي بين العمودين هتشتغلي عمودين، 1 2، وسلسلة، وعلى السلسلة الفارقة هتشتغلي جواها عمودين، وهتفضلي تكرري بنفس الطريقة دي. هم عمودين سلسلة
مرة هتعملي العمودين جوه السلسلة اللي ما بين الأربع أعمدة اللي كنا شغالينهم تحت، تمام، وسلسلة، ومرة هتشتغليها جوه السلسلة، وهتفضلي تكرري هو الجزء ده، عمودين على السلسلة جواها كده، وعمودين جوه السلسلة اللي ما بين العمودين، هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي العمودين بتشتغلي سلسلة وبتدخلي على تالت سلسلة وبتقفلي بمنزلقة، وهنا برضو بتسحبي الخيط وبتقصي. ده كده شكل السطر الخامس عندك. بقى عندك 24 من الاتنين عمود سلسلة، وغيرنا اللون. احنا في الأول هنا اشتغلنا 4 سطور من اللون، وبعدين غيرناه واشتغلنا سطر واحد. بعد كده هنشتغل 4 سطور بنفس اللون اللي هو اللون الأبيض. السطر السادس هتعملي عقدة البداية وهتدخلي على اي واحدة من السلسلة، وانا هنا بدخل على اي واحدة عشان ارتفاع السلاسل ما يبقاش باين معايا خط كده، يعني بيبقى ايه مرة هنا ومرة هنا، فما بيبقاش باين. السطر السادس هتدخلي كده وهتسحبي عقدة البداية كده. انت سحبتي عقدة البداية، هترتفعي 3 سلاسل وهتدخلي هنا تشتغلي 2 عمود بلف. يعني في السطر السادس زادت عندك وبقى عندك الأعمدة 3 أعمدة بلفة، مش 2 زي في السطر اللي قبله. هتشتغلي سلسلة، هتروحي على السلسلة اللي بعدها وهتفضلي تكرري. هتشتغلي جوه السلسلة 3 أعمدة بلفة، 1 2 3، وسلسلة، وعلى السلسلة اللي بعدها هتدخلي كده وتشتغلي 3 أعمدة بلفة، 1 2 3، وسلسلة. والجزء ده اللي هيتكرر معاكي 3 أعمدة بلفة وبعدهم سلسلة لحد آخر السطر، وهيبقى عندك 24 من 3 أعمدة سلسلة. ده كده شكل السطر السادس عندك. آخر السطر هتروحي جاية ايه بعد السلسلة داخلة على تالت سلسلة وقافلة بمنزلقة. السطر السابع هتدخلي بمنزلقة على أول عمود، ومنزلقة على تاني عمود، ومنزلقة عشان تبقي جوه السلسلة. انت طبعا لو مش بتغيري لون الخيط، لما انا باجي اغير لون الخيط انت بتدخلي بمنزلقات لحد اول سلسلة وبتشتغلي زيي بالظبط. السطر السابع هترتفعي 3 سلاسل، وهنا برضو هتمشي بنفس الطريقة اللي هو 3 أعمدة سلسلة. فهتشتغلي على أول سلسلة عمود وكمان عمود، فكده بقوا 3 أعمدة. هتشتغلي سلسلة، واللي هتكرريه ان انت هتدخلي جوه السلسلة وتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، والسلسلة، وهتفضلي تكرري كده في ال3 أعمدة سلسلة جوه السلسلة. اخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي سلسلة هتقفلي منزلقة على تالت سلسلة. السطر الثامن هتدخلي بمنزلقة على العمود، ومنزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلة. وهنا هنشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها السطر الرابع، اللي هي هنشتغل عمودين سلسلة عمودين جوه السلسلة، ودي اللي بتزود معانا المفرش ومش بتخليه يقوس معانا، وبتظبطه معانا لو قوس معاكي في السطر ده. هترتفعي 3 سلاسل وهتدخلي تشتغلي عمود، وبعد العمود هتشتغلي سلسلة وهتدخلي في نفس المكان تشتغلي عمودين. يبقى السطر الثالث هتشتغلي عمودين سلسلة عمودين جوه السلسلة، وبعد كده هتشتغلي سلسلة وهتكرري جوه كل سلسلة هتشتغلي عمودين، 1 2، وسلسلة، وعمودين، 1 2، وسلسلة، وهتفضلي تكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر، وهيبقى عندك 24 من العمودين سلسلة عمودين جوه السلسلة وبعدهم سلسلة. ده كده شكل السطر الثامن معاكي. آخر السطر بعد ما تشتغلي السلسلة بتدخلي على تالت سلسلة وتقفلي منزلقة. واحنا دلوقتي هنشتغل السطر الأخير من اللون الأبيض اللي احنا شغالين، اللي أنا شغالة بيه دلوقتي ده. السطر التاسع هتدخلي بمنزلقة جوه العمود ومنزلقة جوه السلسلة، وهنا هتكرري اللي اشتغلتيه لما في السطر اللي هو كان باللون البيج ده، اللي هو كان عبارة عن عمودين سلسلة عمودين. يعني هترتفعي 3 سلاسل وهتشتغلي جوه السلسلة اللي بين العمودين هتشتغلي عمود، يبقى كده عندك يعتبر عمودين. بعد كده بتشتغلي سلسلة، ومرة هتشتغلي العمودين على السلسلة اللي ما بين الأربع أعمدة وسلسلة، وهتشتغلي العمودين اللي بعدهم على
السلسلة اللي ما بين العمودين بتوع الاربع اعمدة، وهتفضلي تكرري كده في الجزء ده لحد ما توصلي لاخر السطر. وهنا هيزيد معاكي الجزء هيبقى 48، يعني العمودين السلسلة دول هيتكرروا معاكي 48 مرة. ده كده شكل السطر التاسع عندك. اخر السطر بعد ما اشتغلتي العمودين واشتغلتي السلسله، هنا هتدخلي على تالت سلسله وهتقفلي بمنزلقه، وهنا هتسحبي الخيط وتقصي كده. في السطر التاسع زاد عندك ضعف عدد الاعمده، يعني بقى عندك من الاتنين عمود سلسله 48، فكده الزياده جت من عندك من لما اشتغلنا الاربع اعمده بينهم سلسله اللي تحت دول. هنا هتدخلي بقى هتغيري اللون باللون اللي انت هتشتغلي بيه، وهتعملي عقده البدايه وهتسحبي كده وترتفعي 3 سلاسل، هتظبطي الخيط كده وتشتغلي عمود. وهنا هنشتغل نفس السطر اللي تحت بالظبط، يعني هتشتغلي عمودين سلسله. بعد ما اشتغلتي العمود هتشتغلي سلسله، هتدخلي على السلسله اللي بعدها تشتغلي عمودين، 1 2. يعني السطر العاشر هو السطر التاسع، تشتغلي عمودين سلسله عمودين سلسله متكررين معاكي برضو 48 مره. هتفضلي تكرري كده جوه كل سلسله هتشتغلي عمودين سلسله لحد اخر السطر. ده كده شكل السطر العاشر، وزي ما انت شايفه مفروض كده. اخر السطر بعد ما بتشتغلي سلسله هتدخلي على تالت سلسله من السلاسل الارتفاع، وهتقفلي بمنزلقه وهتسحبي الخيط وهتقفليه بنفس الطريقه اللي احنا قفلنا بيها قبل كده. تمام، يعني هتقصي الخيط كده بقى خلاص. كده انت قصيتي الخيط، هتدخليه بقى في تالت سلسله كده وتلفي الشغل وتظبطيه من ورا. السطر ال11 هتدخلي جوه اي سلسله ما بين الاعمده، وهتسحبي عقده البدايه كده اللي انت عملتيها، وهترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3. ده كده يعتبر اول عمود عندك. بعد كده هتشتغلي جوه السلسله عمود، يبقى انت كده اشتغلتي عمودين. هنا السطر هيمشي معاكي برضو بنفس الطريقه، هيمشي معاكي عمودين سلسله جوه السلسله، يعني هتعملي سلسله كده وتاخدي لفه وتشتغلي عمودين. يعني السطر ال11 هو السطر العاشر. بعد ما بتشتغلي عمودين تشتغلي سلسله وتدخلي على السلسله اللي بعدها وتشتغلي عمودين، وهتفضلي تكرري كده جوه كل سلسله هتشتغلي عمودين وبعدهم سلسله لحد اخر السطر. اخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي سلسله تدخلي على تالت سلسلة وبتقفلي بمنزلقة، وكده خلص السطر معاكي. وهنبدأ في السطر ال12. السطر ال12 هتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة جوه السلاسل، وهترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3. وهنا هنزود فهنخليهم 3 أعمدة، يعني هتدخلي كده وهتشتغلي عمودين، بعدهم هتشتغلي سلسلة وهتفضلي تكرري 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلة. وهتدخلي جوه كل سلسلة تشتغلي 3 أعمدة وبعدهم سلسلة، وهتكرري كده لحد آخر السطر. وزي ما انت شفتي كده الجزء صغير وسهل جدا. ده كده شكل السطر ال12. آخر السطر بعد ما اشتغلتي السلسلة بتدخلي على تالت سلسلة وتقفلي بمنزلقة. السطر ال13 هتدخلي بمنزلقة على أول عمود ومنزلقة على تاني عمود ومنزلقة عشان تبقي جوه السلاسل. وهنا السطر هو تكرار للسطر اللي قبله، يعني هترتفعي 3 سلاسل وهتشتغلي عمودين جوه السلسلة وبعدهم سلسلة، وهتفضلي تكرري جوه كل سلسلة هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلة، وعلى السلسلة اللي بعدها 1 2 3 أعمدة وسلسلة، وهتفضلي تكرري كده 3 أعمدة سلسلة جوه كل سلسلة لحد آخر السطر. ده كده شكل السطر ال13. آخر السطر بعد ما اشتغلتي السلسلة هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وهتقفلي بمنزلقة. السطر ال14 هتدخلي بمنزلقة على أول عمود. احنا كل ده شغالين بنفس اللون، احنا بنشتغل 4 سطور، ده السطر الرابع فيهم. هتدخلي بمنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة عشان تبقي جوه السلاسل. وهنا برضو هنكرر السطر اللي تحت، فهنشتغل 3 أعمدة سلسلة، هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهتدخلي تشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلة، وهتدخلي على السلسلة اللي بعدها تشتغلي 3 أعمدة، 1
اتنين تلاتة، وهتفضلي تكرري سلسلة وتلات أعمدة، واحد اتنين تلاتة وسلسلة. هتفضلي تكرري كده 3 أعمدة سلسلة جوه كل سلسلة لحد آخر السطر. ده كده شكل السطر ال14 زي ما انتي شايفة، مفرود ومفيهوش أي كشكشة ولا أي حاجة. آخر السطر بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة واشتغلتي السلسلة، هتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وكده احنا اشتغلنا 1 2 3 4 من اللون ده. تمام، انتي طبعا بتشتغلي باللون اللي تحبيه. هتسحبي الخيط كده بقى وتروحي جايه مدخلاه على اول عمود زي ما شفتي في الاول كده، وتروحي ايه مقفله من ورا، وكده يبقى خلاص اللون ده معانا. السطر ال15 هتعملي عقدة البداية وهتدخلي على اي سلسلة من دول كده. تمام، وده اخر سطر في غرزة الجراني، يعني ده كده يعتبر فاضل لنا سطرين كده، سطر سلاسل والسطر الاخير، ويبقى كده خلصنا مع بعض. هنا هتدخلي كده وتعملي 3 سلاسل ارتفاع، 1 2 3، واحنا هنا هنشتغل 4 أعمدة جوه كل سلسلة من دول. فانت هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وبكده تعتبري اشتغلتي 4 أعمدة باعتبار ان الايه ال3 سلاسل دول عمود. هتشتغلي بعدهم سلسلة وهتفضلي تكرري كده جوه كل سلسلة هتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4، وسلسلة و4 أعمدة، 1 2 3 4 وسلسلة. هتفضلي تكرري كده جوه كل سلسلة 4 أعمدة وبعدهم سلسلة لحد آخر السطر. ده كده شكل السطر ال15 معاكي، وزي ما انتي شايفة كده السطر مظبوط، المفرش مظبوط معاكي ومفيهوش ايه حاجة، وانا بحاول اوريهولك عشان تعرفي ان هو مفيش اي تقوس ولا اي حاجة او اي كشكشة حتى. انت كده في الاخر عملتي سلسلة، هتدخلي كده على تالت سلسلة، وهنا هنقفل خلاص السطر، وهنسحب الخيط وهنقصه وهنقفله كمان وانتي خلاص احنا اتفقنا ان انتي بتقفلي الخيوط دي اول باول عشان ما تلاقيش في الاخر ايه متكومه عليكي. احنا كده خلصنا خلاص السطور اللي بغرزة الجراني، وكان اخرها السطر اللي احنا اشتغلناه دلوقتي احنا فاضلنا 3 سطور. سطر هنشتغل عبارة عن سلاسل تأسيس عشان نشتغل بعديه الأعمدة اللي فوق ايدي، وبعد كده بعد ما نخلص بنشتغل سطر بغرزة المنزلقة بنقفل بيه السطر. فاحنا دلوقتي هنبدأ في السطر اللي فيه السلاسل. انتي هنا بتدخلي على اي سلسلة بتكوني عاملة عقدة البداية زي ما انتي عاملاها كده، زي ما كنا بنعملوها في كل سطر، هي بس بتدخل بصعوبة شوية، وتاخديها كده وبتعملي 6 سلاسل. تمام، دي كده اول سلسلة، 2 3 4 5 6، يبقى انت اول السطر اشتغلتي كام سلسلة؟ اشتغلتي 6 سلاسل. هتدخلي على اول سلسلة هتقابلك وهتشتغلي عليها غرزة حشو، وبعد كده هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهتدخلي على السلسلة اللي بعدها وتشتغلي غرزة حشو. يبقى انت مرة هتشتغلي 6 سلاسل حشو، ومرة هتشتغلي 4 سلاسل حشو. هتشتغلي 1 2 3 4 5 6، يبقى دي كده 6 سلاسل. هتشتغلي بعدهم حشو، بعد ال6 سلاسل هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4 وحشو. وما تتلخبطيش، لازم تعملي 6 سلاسل وبعدين 4 سلاسل، عشان ال6 سلاسل دول اللي هنشتغل جواهم الأعمدة، أما الأربعة اللي هنعمله عليها حشو. ما تتلخبطيش وتعملي 6 بعد 6 أو 4 بعد 4، هتمشي كده 6 سلاسل حشو، 4 سلاسل حشو. تمام، وأولهم هي اللي كانت ال6 سلاسل. ده كده شكل السطر عندك بعد ما اشتغلتيه كله، عبارة عن 6 سلاسل حشو، 4 سلاسل حشو. وراجعي كده قبل ما تبدأي في السطر اللي فيه الأعمدة، عشان انا نفسي اتلخبطت ورجعت عدت وفكيت وظبطته. تمام، يعني وانتي قبل ما تبدأي الأعمدة راجعي كده قولي 4 6 4 6 لحد ما توصلي ان في اخر السطر عندك 4 سلاسل. اخر السطر خلاص كده هتدخلي على ال6 سلاسل وهتعملي منزلقة. تمام، وهنا هترتفعي 3 سلاسل
وهتاخدي لفة على الإبرة وهتظبطي الفتلة كده اللي هي انت بدأتي بيها، تمام، تاخديها تحت الشغل. وهنا انت ارتفعتي 3 سلاسل بتعتبريهم عمود، فهتشتغلي 9 أعمدة. يعني احنا المفروض نشتغل 10 أعمدة، بس هنا هنشتغلوا 9 عشان ارتفاع ال3 سلاسل. كده اشتغلنا يعتبر عمودين بال3 سلاسل، فكده 3 4 5 6 7 8 9. والعشرة ما بتاخديش بقى معاكي الفتلة دي تحت الشغل خلاص، بتقصيها عشان لو خدتيها هتلاقيها واقفالك هنا كده، تمام. فانت كده ارتفعتي 3 سلاسل واشتغلتي 9 أعمدة، وبعدين ايه هتعملي حشو على ال4 سلاسل، تمام. وهتقصي بقى الفتلة دي كده خلاص. هتفضلي بقى تكرري، هتاخدي لفة على الإبرة وهتدخلي على ال6 سلاسل تشتغلي عليهم 10 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد ما اشتغلتي ال10 أعمدة تدخلي على ال4 سلاسل وتشتغلي عليهم غرزة حشو. هو ده اللي بيديكي الشكل الدوران ده، تمام. وانت هتفضلي تكرري بقى كده 10 أعمدة جوه 6 سلاسل، وعلى الحشو بتشتغلي وعلى ال4 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو. هتفضلي تكرري كده لحد آخر السطر. ده كده شكل السطر عندك بعد ما اشتغلتيه كله، عبارة عن 10 أعمدة على ال6 سلاسل وحشو على ال4 سلاسل. آخر السطر بيبقى عندك الحشو اللي هي على ال4 سلاسل، وبعد كده بتدخلي على تالت سلسلة وتقفلي بمنزلقة، تمام. فكده بتتسحب معاكي لتحت وبتبقى برضو هتشوفي نفس الشكل. هنا هتسحبي الخيط وهتقصيه هتقفليه في ظهر الشغل. احنا دلوقتي هنشتغل اخر سطر، وهو ان احنا هنشتغل منزلقات على الاعمدة ومنزلقات على الحشو، فهيدينا الشكل الجميل ده. انت هتعملي في الاول عقدة البداية، وهتدخلي تركبيها فين بقى؟ على الطرف الخلفي من غرزة الحشو. هتنقي اي غرزة حشو كده وهتدخلي على الطرف الخلفي بتاعها. هتدخلي كده عقدة البداية على ايه؟ على غرزة الحشو. هتعملي تقفلي عليها كده، تمام. وهنا هتفضلي بقى شغالة على كل عمود هتشتغلي على الطرف الخلفي منه منزلقة. تدخلي الإبرة كده وتسحبيها، تعديها من على اللفة اللي على الإبرة، بتدخلي على الطرف الخلفي للعمود اللي بعده وبتسحبي اللفة وتعديها من على اللفة اللي على الإبرة دي، كده اسمها منزلقة. هتفضلي تلفي كده على الأعمدة كلها على الطرف الخلفي منها عشان يديكي الشكل ده. هتفضلي تلفي عليها كلها كده بمنزلقات. على كل عمود هتعملي منزلقة، على كل عمود من ال10 هتعملي منزلقة. كل ما بتعملي منزلقة بيديكي شكل السلسلة ده، بيدي شكل جميل في آخر السطر. وده كده آخر سطر معانا في المفرش. هتفضلي كده شغالة، مفيش أي حاجة. على كل عمود هتشتغلي منزلقة. جيتي عند الحشو هتشتغلي برضو على الطرف الخلفي منها منزلقة. هتفضلي تكملي كده منزلقات على الأعمدة ومنزلقات على الحشو. الأول هتعملي 10 منزلقات على ال10 أعمدة، على كل عمود منزلقة، وتبقي مريحة ايدك كده ومخلية ايدك ثابتة عشان تطلع كل المنزلقات شبه بعض، متطلعش معاكي منزلقة كبيرة ومنزلقة صغيرة. هتفضلي شغالة بالطريقة دي كده على كل عمود منزلقة لحد ما توصلي للحشو. هتعملي عليها برضو ايه؟ منزلقة على الطرف الخلفي. وده كده هيبقى الشكل عندك، وهتديكي شكل جميل زي ما انت شايفة كده، تمام. هتكملي كده بقى لاخر السطر على كل عمود منزلقة، ولما تيجي عند الحشو هتعملي عليها منزلقة لحد ما توصلي لاخر السطر. بعد ما لفيتي على المفرش كله بمنزلقات، اخر منزلقة هتشتغليها مطرح ما بدأتي كده، تمام. وبعدين هتسحبي الخيط وهتقصي. بعد ما سحبتي الخيط خلاص وقصتيه، هتظبطي كده وهتدخلي على اول غرزة عندك هتقابلك اهي، تمام. هتروحي مدخله الخيط وايه وشداه كده جامد، تمام. وبعد كده هتروحي جايه مخيطاه بقى ايه من ورا بإبرة التقفيل كده،
وتظبطيه، وكده المفرش خلص معانا. انا كده خلصت معاكي المفرش، يا رب الشرح يكون واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل سيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.